اليوم وصفتنا رومانسية كتير، فيكم تعتبروها وصفة مطاعم رومانسية، chicken parmesan. لنحضرها رح نحتاج ندق الدجاج. عندي دجاج صدور مسحب، رح تدقوه بهذا الشكل، دقوا من قلب ورب. بعدين أنا دائما بحب أنقع الدجاج، لهيك ضفت حليب وشوية خل، نقعتهم أقل شي ساعة، وهاي الخطوة كلها اختيارية. لنجهز التغطية رح نحتاج صحنين. الصحن الأول حنضيف فيه البيض، فلفل أسود وملح وشوي حليب. الصحن الثاني الشلة اليابانية panko مع الأعشاب الإيطالية، ثوم بودرة وال parmesan cheese. لأني رح أستعمل القلاية الهوائية لقليهم رح أستخدم هذا الورق. أول شي بنتبل بالبيض، خليط البيض، وبعدين بالقرشلة. رح نرشها بالزيت ورح نقليها بالقلاية الهوائية لمدة 20 دقيقة، أول جهة 10 دقايق وتاني جهة كمان 10 دقايق. ولا تنسوا ترجعوا ترشوها بالزيت على الجهة الثانية. رح نضيف جبنة موزاريلا، واستعملت marinara sauce جاهز وكتبت لكم وصفته بال caption تحت. بنرجع بنحط كمان موزاريلا وال parmesan cheese، وكتروا هالمرة، لازم تكون غرقانة بالجبنة. رح نرجع نحمرها على خيار broil بس لحتى تسيح الجبنة، وهيك صارت عنا جاهزة. بنقدمها مع سباجيتي بال marinara sauce. وخبروني بالتعليقات شو أكتر أكلة إيطالية أنتوا بتحبوها، حابين تشوفوا وصفتها مني. وصحتين.